Salut les amis, j'espère que vous allez bien. Dans cette vidéo, on va parler de langue et communication, page 77, 16, exprimer un jugement valorisant. J'observe et je découvre. Nous avons consulté le site www.trepadvisor.fr pour recueillir quelques avis postés par certains touristes qui ont visité la vallée de l'Orica. Voici ce qu'ils pensent. Exprimer un jugement valorisant كتعني لنا تعبير عن حكم إيجابي. قال لك قمنا بزيارة الموقع www.trepadvisor.fr من أجل أخذ بعض الآراء التي وضعها بعض السياح الذين زاروا واد أوريكا. وكانت يعني لي ريبونس ديالهم الأجوبة ديالهم كالتالي. نقراها عليكم ونشرحها لكم. Magnifique avait publié il y a 5 jours. Magnifique تم عرضها قبل 5 أيام. Je suis partie en excursion d'une journée vers la vallée de l'Orica. قمت برحلة إلى يعني يوم خرجت واحد اليوم كامل درت فيه واحد الرحلة اتجاهها la vallée de l'Orica هي وادي أوريكا. Cette excursion qui était organisée par mon Riyad était extraordinaire. هاد الرحلة التي قام بإنجازها الرياض ديالي، هاد الرحلة اللي قمت بها من بارمون رياض était extraordinaire يعني لا مثيل لها، رائعة. J'étais vraiment ravie et émerveillée par les paysages captivants. يعني انا كنت جد منبهر ومعجب بديك البيزاج، المناظر الرائعه اللي شفت. جو كخوا كو سيت فالي اي بارمي لي بلو بيل دافريك، يعني انا كنظن بلي هذه احسن بلاصه هي واد اوريكا في لافريك كامله. ميرسي كاران، هادشي كاتبوا لنا كاران. سبلونديد افي اكري اليا ان موا. سبلونديد هذه تكتبت من دابا شهر، قبل شهر زعما. Je pense que nous avons passé une journée agréable. أظن أننا قد قضينا يوما agréable يعني رائعا. Les vues étaient superbes. Les cascades كل ما شفنا كان زوين. Les cascades الشلالات étaient magnifiques كانت رائعة. Nous avons déjeuné au bord de la rivière presque les pieds dans l'eau. تغدينا في لوبور يعني في الجنب ديال لا ريفيير presque les pieds جينا قراب يوصلوا للماء. Merci Jeanne. Très beau avait écrit il y a 6 jours. À mon avis, cette excursion était la meilleure chose qui nous est arrivée pendant notre voyage. في رأيي cette excursion هذه الرحلة كانت من أفضل الأشياء اللي دوزناها خلال العطلة ديالنا، السفر ديالنا. certes هي بالتأكيد elle faisait froid vu la saison. كاين البرد يعني قالك elle fait froid، كان الجو بارد نظرا لفصل الشتاء، لكن الجو هيا مي c'était bien ensoleillé يعني ولكن راه كان الجو كان مشمسا والمناظر كانت رائعة. la vue était très ravissante. merci Nada. ravissante. merci Nada. إذا غادي ندوزو جو كومبرون. Allez-y, on commence. Première question. Un petit groupe lisez les opinions des voyageurs puis compléter le tableau suivant. Chaque groupe travaille sur un message. خاصنا نقراو الآراء ديال هاد المسافرين اللي دازو على هؤلاء المسافرين، وبعد ذلك نملؤوا الجدول. اذا حنا ديجا قرينا هاد الاراء وفهمناهم، دابا غنجيو نملؤوا الجدول. لي زافي يعني الاراء، كاينه بروميي دوزيام و تروازيام. شكون اللي عطانا الراي الاول؟ كاران، حيت هنا عطاونا كاران. ميرسي كاران هو الاول، يعني في باراغراف الاولى في لافي يعني الراي الاول كاران هو اللي عطاه لينا. ليكسبرسيون دوبينيون يعني عبارات المستعمله في التعبير عن الراي. هنا قال لنا كاران قال لنا جو كخوا. كاران قال لنا جو كخوا. في ليكسبرسيون دوبينيون كيسكون ديكري شنو وصف لينا؟ ماذا نصف؟ وصف لينا ليكسكورسيون الرحله. ليكسكورسيون كاران وصف لينا الرحله اللي قام بها في وادي لوريكا. قال لك لي مويان اتيليزي الادوات التي استعملت من اجل الوصف. بلاتي هي عطانا كاران عطانا
هو استعمل لي سوبوردوني غولاتيف، يعني كي و كو، كيف حال كي était qui était organisé organisé qui était organisé par Montréal par Montréal était était extraordinaire extraordinaire يعني فورميدابل، شي حاجه زوينه. نرجعوا للجدول. في الدوزيام عندنا كي ما عطاوناش، ولكن عطاونا كي سكون ديكري شنو وصفو. ضروري ما يعطيونا شي حاجه من هاد الطابلو باش يدلونا، باش نجبدوا ليهم حنا الباقي. ليكسكورسيون او لو طون او لا فيو، يعني هادشي شكون اللي تكلم لينا على هادشي؟ شكون اللي تكلم لينا على الرحله والجو والمنظر؟ نادا اللي تكلمتنا على هادشي. اذا في الدوزيام في، يعني الدوزيام الراي الثاني عطاتو لينا نادا. اذا نادا غنجيو لهنا غنكتبوا هنا راه كاغا، نسيت ما كتبتهاش لكم حيت ديجا كانت مكتوبه، قلت بلا نكتبوا، ولكن الاحسن نكتبوها هنا كاغا. هنا غنهبطوا غنكتبوا نادا. هذا شنو هي ليكسبرسيون دوبينيون اللي استعملت لينا، يعني العباره اللي استعملتها باش توصف، باش تعطينا الراي ديالها. قالت امون افي، قالت امون افي، امون افي في رايي. وشنو هما شنو وصفات لينا؟ راه ديجا عطاوها لنا بلا ما نكتبوها. الا بغيتو نعاودها لكم ماشي مشكل، انا غنكتبهم. ليكسكيرسيون، ودرت لينا على لو طون، وصفات لينا لا فيو، الرؤيه ديالها شنو شافت. غندوزو لي مويان اتيليزي، شنو هما الادوات اللي استعملاتهم باش توصف لينا، باش تعطينا الراي ديالها. استعملت سوبرلاتيف يعني التفضيل. قالت était la meilleure، قالت était la meilleure، الافضل. était la meilleure. غندوزو troisième vie، يعني الرأي الثالث. عطاونا غير لي مويان اتيليزي: سبلونديد، اغريابل، سوبرب، مانيفيك. هادو راهم دي سينونيم. هذا يعني كلهم كيعنيو رائع كلهم. سبلونديد كتعني رائع، واغريابل كتعني رائع، سوبرب رائع، ومانيفيك حتى هي رائع. اذا هادو دي سينونيم. هاد لي مويان اتيليزي شكون استعملهم لينا جان. اذا غنجيو نكتبو حنايا هنا جان. جان هو كي اكسبرسيون دوبينيون، استعمل لينا جو بونس كو، جو بونس كو. و كيسكون ديكري. جان وصف لينا لا جورني بحال هكا، لا جورني يعني اليوم. وصف لينا لي فيو المناظر، وصف لينا لي كاسكاد الشلالات، كاسكاد. و لي مويان اتيليزي ديجا عطاهم لينا، نعاود نكتبهم لكم: سبلونديد agréable superbe magnifique. غندوزو لدوزيام كيسيون. classe les moyens relevés dans le tableau suivant. صنف الموياه، الكلمات التي استعملت في الوصف نوضعوها في هذا الجدول. عندنا لي زادجيكتيف. لي زادجيكتيف فيهم جوج الانواع: اتريبيو و ايبيتيت. اتريبيو ديما كيكون بينه وبين لادجيكتيف كيكون واحد الفيرب ديتا هو اتر. الي جونتي مثلا. و ايبيتيت ديما ما كيكونش شي حاجه كتربطو بينه وبين الاسم، ديما ملاصقين مع بعضياتهم: لو جون غارسون. اذا لي زادجيكتيف اتريبيو اللي عطاونا هنايا كاين عندنا اكسترا اوردينير. اتريبيو عندنا فيها اكسترا اوردينير، عندنا غافي، وعندنا انسولي، وعندنا من بعدها غافيسونت، وعندنا سوبرب،
وعندنا مانيفيك. غندوزو الابيتيت. عندنا وحده هي اون جورني اغريابل، غنكتبوها هنايا اغريابل. من بعدها غيجي لي زادفيرب. لي زادفيرب هما الاسماء اللي ما كيتغيروش لا في الجمع لا في المفرد ديالهم. اذا عندنا فريمون، وعندنا حقيقة، وعندنا تخي هي جدا. غتجي موراهم لي غولاتيف يعني الروابط. عندنا كاين فيهم كو هو كي، وكاينين الاسماء الموصوله بحال دون. يعني عندنا في لي غولاتيف عندنا كييتي وعندنا اورغانيزي باغ. هذه راه اون سول فراز. organisé par mon Riyad. من مورا لي غولاتيف كيجيو عندنا لي سوبرلاتيف. عندنا الافضل يعني كتميز الافضل من بين الاشياء الاخرى. عندنا لا ميور. نجيو هنا نكتبوها باش نسطرو. عندنا لا ميور وعندنا لي بلو بيل. وعندنا صافي هادشي اللي عندنا. غندوزو je retiens complète par met en valeur un jugement valorisant, un jugement positif, adjectif, adverbe non. met en valeur يعني يعطي قيمة. ان جوجمون فالوريزون يعني حكم ايجابي. ان جوجمون بوزيتيف حكم يعني نيجاتيف يعني سلبي. عفوا بوزيتيف حتى هو ايجابي بحال فالوريزون. ادجكتيف نعت. ادفيرب هو الاسماء اللي ما كتبدلش او داخلين. وعندنا لو نوم الاسماء. عندنا هنايا ان جوجمون فالوريزون اي ان جوجمون بوزيتيف. Fenêtre troisième qui met en valeur ce dont on parle. On peut l'exprimer de différentes manières. هنا راه عندنا خطأ مطبعي معاودو جملة جوج مرات. on peut l'exprimer de différentes manières. عاودها جوج مرات هنايا ماشي مشكل. verbe d'opinion aimer, admirer, adorer, trouve que c'est, ne pas résister, s'émerveiller. عندنا verbe d'opinion aimer, admirer, adorer, trouve que c'est, ne pas résister, s'émerveiller. هادو les verbes d'opinion. الافعال اللي كنعبروا بهم على الراي ديالنا. aimer يعني احب، verbe يحبوا. admirer يعشقوا. وعندنا adorer حتى هي يحبوا. وعندنا trouve que c'est يجد أن. ne pas résister ما تقدرش تقاومها. و s'émerveiller هي يتعجب أو لا يندهش. عندنا هنايا نو amour حب. admiration إعجاب. estime تقدير. fascination شي حاجة معجب بها بزاف. passion عشق. émerveillement يعني شي حاجة منبهر بها. emballement. عندنا هنايا adjectif merveilleux, magnifique, superbe, splendide, fascinant, admirable, fantastique, extraordinaire, chic, familier, craquant, familier, envoûtant, éblouissant. هاد الكلمات كينتميو هاد الجوج كينتميو لو نيفو د لونغ فاميليي. عندنا adverbe merveilleusement, magnifiquement, superbement, admirablement, adorablement, extraordinairement. Maintenant, je m'entraîne. Karim publie un texte sur un forum consacré à parler de son village, lit son texte et relève les moyens de la caractérisation. كريم نشر في واحد الموقع واحد الوصف هضر فيه على مدينته. وانت غتقرا هذا النص
اللي اللي نشرو كريم في هاد المواقع، وغادي تخرج منه لي مويان دو لا كاركتيريزاسيون، غتخرجهم منه. اذا نقراو النص ونفهموه. بونجور جو مابيل كريم، السلام عليكم، سميتي كريم. Je suis un élève au collège مولاي طاهر بن عبد الكريم أزاغورا. انا واحد التلميذ ديال هاد المدرسه اللي هذه اسمي ديالها. Je veux vous parler de ce beau village où j'habite. بغيت نتكلم لكم على هاد الفيلاج زوين اللي انا ساكن فيه. Et se trouve à 45 كيلومتر دوار زازات، يعني على بعد 45 كيلومتر دوار زازات. Elle est très célèbre، هو مشهور par ses casbah construite au milieu de merveilleuses palmeraies أشجار النخيل. Dans les palmeries il y a de nombreux douars dont les habitants vivent de l'agriculture et du tourisme. Zagora est également connue pour ses cultures d'arbres fruitiers, pommiers, abricotiers, figuiers, grenadiers. Elle abrite annuellement le festival de la palmerie. Beaucoup de films y sont régulièrement tournés. يعني دابا غنخرجوا لي موين دو لا كاركتيريزاسيون. عندنا بو فيلا، الاسماء اللي توصل اللي استعمل في الوصف ديالو لهذا الفيلاج ديالو. عندنا بو، فين هي؟ قلنا كاينه بو، ها هي. De ce beau village où j'habite, elle est très célèbre. عندنا célèbre par ses casbahs construits au milieu des merveilleuses palmeraies. عندنا nombreux les habitants وعندنا annuellement هادي، وعندنا régulièrement des adverbes. عندنا beaucoup فضل لي superlatifs. وعندنا عفوا بوكو كاينه في لي زادفيرب. المهم هادو هما اللي كاينين في هاد النص اللي وصف لينا فيه الفيلاج ديالو كريم. غنكون وصلنا لنهايه لا فيديو. كنتمنى تكونوا استفدتوا من هاد لا فيديو. هنا الاعجاب ديالكم، ما تبخلوش عليا بالضغط على زر الاشتراك وتفعيل الجرس وتحطوا لايك وتبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ديالكم، وما تنساوش تخليو لي اي سؤال واي حاجه بغيتو نخدمها لكم في لي كومونتير. وبالتوفيق للجميع وبسلام عليكم.